السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم وصفة سهلة تاع لابايلا بطريقة سهلة، وهي عندنا هنايا فواكه البحر الفروي الدماغ. انا عندي ساشي تاع شيتهم كونجلي، الساشي هكذا تبع هكذايا، خليتهم ديجي يفرو مليح نحلهم كامل هذاك الماء. وعندي هنايا زرودية، حبة زرودية مقطعة رقيقة، وعندي حبة فلفل مقطعة رقيقة، فلفل حلو ولا حار واش كاين واش عندكم في الدار. عندي هنايا فنجان صغير تاع الجلبانة، عندي الثوم غيريكم الثوم هنايا، وعندي هنايا فلفل دريس هنا حار مقطع رقيق، وعندي مغرفة تاع طماطش مصبرة، والتوابل عندي الكركم والكزبر والزنجبيل والفلفل الاحمر فلفل عكري. وعندي بصله كبيره باش نربح الوقت، انا خليتها تتقلى مع زيت الزيتون. زيت الزيتون ديروهم كميه معتبره، نص كاس تاع زيت الزيتون صغير تاع لاتاي. عملي لكم بصله كبيره قطعتها رقيقه وخليتها تتقلى مع زيت الزيتون. زيت الزيتون ديروا شويه بزياده باش كلشي راح يتقلى هنايا. كامل الخضر اللي وريت لكم كامل يتقلاو هنايا. نبداو دائما بالبصل حتى يذبل باش نزيد الخضر المتبقيه. نزيد ندير كامل الخضر المتبقيه. عندي هنايا الثوم وفلفل دريس، عندي الفلفل وزروديه، نديرهم كامل يتقلاو كامل مع البصل. رخفوا للنار على نار قليله وبداو قليوهم كامل. ونزيد هذوك الفواكه البحر وتقلاو معاهم. هذوك فواكه البحر دوك انا نبدا ندير في التوابل. نبدا بالملح، عندي مغرفه صغيره معمره تاع الملح، نزيد ندير نص مغرفه تاع كركم، نزيد ندير نص مغرفه تاع زنجبيل، نزيد ندير كزبر ملحي. نخلط كامل هاد التوابل ونخليهم يتقلاو. نزيد ندير فلفل عكلي مغرفه صغيره، وعندي الطماطيش انا مصبره، ونخلطها كامل مع الطماطيش هذه الرابيه تاع الحبه. عندي زوج حبات صغار هنايا رابيتهم. نزيد نخلط هذا الخليط تاع الطماطيش هنايا نتقلاو شويه، ونزيد الرز. هنا عندي زوج كيسان رز مفور، قصت زوج كيسان، الكيس اللي عندكم في الدار قيسوا به. انا عندي الكاس هذاك الابيض تاع هذا الكاس، قص زوج كيسان وقليته شويه غير بشويه زبده، قليته غير شويه ونحيته. تخليوه ابيض، ما تخليوهش ما يتبدلش لا كولور. قليته شويه بشويه زبده وكاني درتو هنايا، نزيد يتقلى معاهم. وهنا نبدا نمرق بالماء سخون، تمريقه على حسب الرز اللي درتوه. انا عندي زوج كيسان رز، صافي ندير ربع كيسان ماء. الكاس اللي تكمل اللي تقيسوا به الرز تقيسوا به الماء. نزيد زوج كيسان واحد اخرين، صافي عندنا ربع كيسان ماء. هذا لي سبادون شوفوا خليوه حتى يجي فرا مليح من الماء تاعو. شوف مازالو يطلق في الماء، ما تشمخوش، خليوه يجي فرا وحده. درت له شويه ملح شويه ثوم شويه كمون، خليته يشرب مليح هاد التوابل. بعد نقليه شويه جوست باش نديرو ديكوراسيون من فوق الرز. كندير شويه معدنوس والحشيش. شوفوا انا هكذا دوك هنايا هاو طاب، كينشف لي كامل هذاك الماء. دوك في المرحله هذه نطفي النار. لابايله تاعنا هي واجده.
هايليكم لابايله تاعنا واجده، وتجي خفيفه وتجي ما تجيش ناشفه، وتجي معسله. شوفوا الرز تاعنا طيب بيان وما يجيش رايب. هاو على حبه وزيناه بلي سبادون، بقيتهم غير شويه هكذا، شويتو غير في المقله. زيناه بالقارص، هذا يتمشى معاها بزاف القارص. نتمنى تجربوها. اذا عجبتكم الوصفه بارطاجيوها مع الاصدقاء، ديروا جيم، ديروا ابوني ليصلكم كل جديد. الى فيديو قادم ان شاء الله.